نسمي بالله ونصلي على رسول الله. اللهم يا من بلغتنا رمضان بلغنا التمام، وأعنا ربنا على الصيام والقيام وصالح الأعمال، واجعلنا من عتقائك يا رب العالمين من النيران بإذن الله. راح أسوي معاكم اليوم المطبق المالح بأفضل الطرق وأسهلها. بس أتمنى قبل ما أبدأ الفيديو تدعموني بالاشتراك وترك تعليق ولايك، ولو عجبكم الفيديو أتمنى تشاركوه مع الفئات المهتمة بهذه النوعية من الفيديوهات. نشوف المقادير مع بعض. أنا استخدمت 400 جرام من اللحم المفروم الجاهز اللي موجود في المحلات الرولات. أولا غليته لمدة 3 دقائق، بعدين صفيته في مصفى وتركته في المصفى لغاية ما سويت الكشنة اللي هي عبارة عن بصل وفلفل رومي وفلفل بسباس وثوم وبهارات ملح وفلفل وكمون وبابريكا. بهذه الطريقة غلي اللحم يخلصك من الريم ومن المواد الحافظة، وتقدري تتخلصي من أي زفرة موجودة في اللحم. شوفوا كيف جمال المنظر، ما شاء الله لا قوة إلا بالله. كل شيء واضح، البصل الفلفل اللحم كيف فتح لونه، والرائحة طبعا ما أحكي لكم، ما شاء الله لا قوة إلا بالله. ولتحضير أفضل مكونات لصنع ألذ مطبق بمكونات متوفرة في أغلب البيوت. أولا أخذت زبدية كبيرة وضعت فيها اللحم المستوي، يعني لحم مفروم مستوي مبهر مملح، زي ما قلت لكم الإضافات اللي حطيتها عليه. بعدها أضفت حبتين طماطم مقطعة، وهذه كمان حزمة بقدونس مقطعة قطع صغيرة. ما كان عندي بصل أخضر فاستعضت عنه بالبقدونس، طبعا مفروم فرم ناعم. والبهارات ملح وكمون وفلفل أسود، يعني البهارات حسب الرغبة. نقلبهم مع بعض لغاية ما تمتزج جميع المكونات. بعدها نضيف المكون الأساسي اللي ما تقدري تستغني عنه، وهو البيض. يعني البيض نضيفه بالتدريج ونشوف يعني الكمية. ما أقدر أقولك 5 أو 6 أو 7، أنا أضفت 7 بس عشان كميتي كبيرة. ممكن بعض البيض يعني أحجامه كبيرة وبعضها أحجامها صغيرة، في الأفضل تضيفي 4، بعدين تضيفي بعدها حبة حبة لغاية ما تقلبي وتشوفي كيف قوام المطبق. نستمر في التقليب لغاية ما نحصل على خليط متجانس. هذه الخطوة ضرورية لنجاح حشوة المطبق. بهذا القوام تكون حشوة المطبق جهزت معانا، ونبدأ في الخطوة الثانية. الخطوة الثانية جبنا رقاق المطبق. الرقاق المطبق هو نفس طريقة صنع رقاق السمبوسة بس على شكل مربعات، مو يختلف عن رقاق البقلاوة أو رقاق الجلاش، لا، هو نفس رقاق السمبوسة بس على شكل مربعات، تقريبا شبر في شبر عرضه وطوله. ونشوف أول خطوة. راح بعد ما فردت الرقاق المطبق حطيت على الأطراف عجينة عشان نضمن انه يكون متماسك. طبعا العجينة ذي ماء وملح ودقيق فقط لا غير، تكون يعني بشكل سائل تقريبا. حطيتها على الأطراف وراح أحط الحشوة في النص، وراح أطبقها نفس تطبيق الظروف اللي زمان، ظرف الرسائل اللي زمان. راح أحط كل راسين متقابلة مع بعض وأضغط عليها لغاية ما تتوزع الحشوة فيها. نسوي واحدة ثانية بس في إضافة. لو جاء معاك الرقاق خفيف وخفتي يشقق يعني شفاف مرة، ممكن تحطي له قطعة مربعة تقصيها من بقايا الرقاق وتحطيها في النص عشان تضمني انها ما تشقق معاكي بعد ما تحطي الحشوة. نضيف الحشوة ونطبقها عادي نفسها. بس لو جاك الرقاق يعني سمكه كويس
وراح يتحمل معاك الحشوة، فأفضل ما تحطين القطعة دي عشان ما يصير كثيف معاك زيادة. وزي ما شفنا أول حبتين كيف سويناها مع تفاصيلها، بسيط لفها وبسيط مكوناتها وبسيط كل شي في المطبق بسيط وسهل. هذه عادتي إني أفرد مفرش العجن وأحط عليه 6 حبات وأسوي كمية بسرعة عشان تنجزي وتختصري الوقت. اللهم لك الحمد، انتهيت من لف كامل كمية المطبق اللي شفتوها قبل شوي. نبدأ في تحضيره. سخنت الصاج، بعد ما سخن معايا وصار حامي وطيت عليه النار، يعني نار متوسطة، ما تكون عالية مرة وما تكون واطية، ما راح يستوي معاكي، ولو كانت عالية مرة راح يحترق قبل ما يستوي من جوا. نستمر في التقليب، يعني كل دقيقتين نقلبه على وجه استمرار. من علامات نجاح المطبق يعني تشوفي نفخة أو تشوفي بخار. إذا طلع معاك البخار معناته إن اللي من جوا ابتدى يعني يستوي، أو نفخ معاكي زي ما تشوفي دحين معناتها استوت المطبق. وبرضو نستمر في التقليب لغاية ما نحصل على اللون المناسب. شوفوا كيف نفخ معايا، هذه من علامات استوائه. نبدأ ونكرر نفس الخطوات، كل ما خلصنا من 4 حطينا 4 أو حسب المساحة اللي عندك. وأنا مسرع الفيديو بس أبغاكم تكونوا معايا في الخطوات. أنا استخدمت الصاج لأنه أسهل في التسوية وفي التقليب، ما شاء الله لا قوة إلا بالله. عندي مساحة الصاج كبيرة بس عشان شعلة الفرن في الوسط، فاكتفيت ب4 حبات. يعني لو ما عندك صاج ممكن تستخدم الطاوة عادي جدا وراح يطلع معك ناجح. شوفوا النفخة كيف ما شاء الله تبارك الله، والألوان. يعني إذا استمرينا في التقليب لمدة كل دقيقتين نقلبه على وجه مرة مرتين 3، راح تضمني استواءه. والنار تكون متوسطة، ما تكون مرتفعة مرة يحترق معاكي، وما تكون واطي مرة يبس معاكي وهو لسه مستوى من جوا. هذه 3 حبات، آخر 3 حبات بقيت معي. شوفوا ما شاء الله تبارك الله الألوان والاستواء، وما شاء الله لا قوة إلا بالله. أنا قلت في فيديو سابق أن المطبق من الوصفات البسيطة والفخمة، بسيط في إعداده، بسيط في مكوناته، ولكن فخم جدا في طعمه، بالذات شغل البيت. مع احترامي لكافة المطاعم اللي أكلنا منها طول حياتنا، بس شغل البيت غير صراحة. شفتوا الكمية اللي بداية الفيديو سوت يعني عشاء كامل لعائلة. ممكن يكون عشاء، ممكن يكون إفطار في رمضان، يعني مرة وجبة مشبعة للغاية وصحية زي ما قلنا بامتياز.
وبعد ما انتهيت من إعداد المطبق، فاللهم لك الحمد أولا وآخرا، اللهم لك الحمد على نعمك التي لا تعد ولا تحصى. حبيت أجيب الفلفل البسباس من برا. أنا قلت في فيديو سابق إن حاطين شوية مزروعات في الحوش، ما شاء الله لا قوة إلا بالله، تغير النفسية 180 درجة، وكمان الأجواء جدا جدا جميلة. اجي كده اكب كده. اللهم لك الحمد يا من رزقتنا هذا من غير لا حول منا ولا قوة. وصلنا لأجمل فقرة في الفيديو، وهي فقرة التقديم. أنا قدمته مع سلطة المقليات، وللعلم الباذنجان والبطاطس قليناهم في القلاية الهوائية، أو تقدري تحمريه في الفرن لو حبيتي. طعمها جدا جدا لذيذ وماشي مع المطبق. وزي ما تعرفون المطبق ما يحلى إلا بشرايح الفلفل البسباس مع الليمون. ما أحكي لكم، الطعم جدا جدا خيال، والشكل انتو شايفين. واللي جرب الوصفة عليه بألف عافية، واللي ما جربها أتمنى يجربها، لأنها زي ما قلنا بسيطة ولذيذة، ومكوناتها في أغلب البيوت. قبل ما نختم الفيديو حبيت أتذوق الوصفة معاكم. السلطة جدا جدا لذيذة زي ما قلت في بداية، وماشي طعمها مع المطبق. والمطبق هتشوفوه متماسك ولين وجدا جدا لذيذ. قدمتها مع عصير الكركديه بشرايح الليمون. وفي الختام أترككم في رعاية الله، وأستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك اللهم وأتوب إليك.